بسم الله الرحمن الرحيم. ازيكم؟ معكم عبد الرحمن. بص يا كبير، انا مش عارف ابدا المقدمه ازاي في تفكيك المقدمه. بص يا صاحبي، في حاجه اسمها كروماتوجرافيك سيبريشن. اذا ذكرت كلمه كروماتوجرافيك ذكرت كلمه سيبريشن. ايه هو الكروماتوجرافيك سيبريشن؟ اللي عايز ابسطه لك، علم الكروماتوجرافي ده علم مفيد جدا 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 جدا. ايه فائدته؟ بقول لك في العصر الحديث في الكيمياء التحليليه من اهم الطرق التحليليه الموجوده في وقتنا الحاضر. ليه بقى؟ لأنه علم تقدر من خلاله تفصل المركبات وتعرف مكوناتها وتعرف تركيزات المكونات دي. انت متخيل ان انت تعرف الكواليتيف اناليسيز وتعرف الكوانتيتيف اناليسيز؟ فهو علم مفيد جدا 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 جدا، مهم جدا جدا. ايه الكروماتوجرافي ده؟ او انا عايز افهم ايه هو الكروماتوجرافي، افهمه ازاي؟ تفهمه عن طريق هو بدأ ازاي. عام 1903 كان هناك عالم يسمى ميخائيل فيست، عالم روسي، عالم نبات، كان شغال على المخططات بتاعة اللون، ورق شجر على شوية حاجات كده، وعصرهم طلع منهم البيجمنت. طقت في دماغه فكرة، جاب حتة إزازة طويلة كده وملاها طباشير مطحون، finally divided chalk، كالسيوم كربونات مطحونا طحنا جيدا. ملى بيه هذا السلندر وحط فيه فوق شوية البيجمنت اللي عصرهم، جاب شوية إيثانول وفضل ينقط إيثانول على البيجمنت ده، فوجد ان البيجمنت ده اللي هو لون معين لقيه مع الوقت وعمال يحط ايثانول، لقي اللون ده بيتفصل على مدار الكالسيوم كربونات لالوان مختلفه غير اللون الاساسي. ايه بقى الكلام ده؟ فهو قال خلاص يا جدعان، انا عملت علم جديد، بقدم لكم علم جديد وهسميه كروماتوجرافين. ايه كروماتوجرافين؟ كروما لون وجرافين كاتب، فهسميه كاتب الالوان باللغه الجريك. اللغه اليونانيه كروما لون، جرافين كاتب، فسماه كاتب الالوان. ايه بقى احنا خلصنا ايه بقى من الفكره دي؟ هو ده فكره الكروماتوجرافي. افهم الجزئيه دي تبقى انت خلاص كده فهمت الكروماتوجرافي. ميخائيل ده عمل ايه؟ جاب 3 حاجات. جاب حاجه اسمها ستيشنري فيز، وحاجه اسمها موبايل فيز، وحاجه اسمها سوليوت او انالايت او سامبل. دول كده ال3 اشياء الاساسيه في الفصل، في السيبريشن. 3 عناصر رئيسيه، مثلث كده اهو. المثلث ده اللي هم ستيشنري فيز، موبايل فيز، والسوليوت او سامبل او انالايت. يعني ايه برضه؟ مش فاهم اي حاجه. بص يا صاحبي، عندنا 3 حاجات. حاجه اسمها ستيشنري فيز، تركيبتها الجزء الثابت. عندنا حاجه اسمها موبايل فيز، ترجمتها الجزء المتحرك. عندنا حاجه ثالثه اسمها الانالايت او السامبل، اللي هي العينه اللي انت عايز تعرف هي ايه. هو ده طريقه الفصل. انت عندك 3 حاجات، ستيشنري فيز وموبايل فيز والسامبل. طب الفصل بقى بيتم ازاي؟ الحته دي مهمه. بيقول لك ان الانالايت ليها كاركترستيك، والستيشنري فيز ليه كاركترستيك، والموبايل فيز سبحان الله برضه ليه كاركترستيك. بديهيات. لما يكون السامبل او الانالايت او السوليد الكاركترستيك بتاعته سيميلر للستيشنري فيز مور ذان الموبايل فيز، هيفضل مع الستيشنري فيز اكتر. لو خصائص السامبل قريبه من الستيشنري فيز اكتر من الموبايل فيز، هيفضل مع الستيشنري فيز اكتر من الموبايل فيز. طب الخصائص بتاعته قريبه للموبايل فيز اكتر من الستيشنري فيز، هيقعد مع الموبايل فيز اكتر. هو ده الفصل. interaction between analyte and stationary phase وموبايل فيز. كلير؟ السامبل مبقاش فيها انالايت واحد، بيبقى فيها انالايت واحد واثنين وثلاثه واربعه، فيها شويه سوليد كتيره. السوليوتس الكتيره دي كل سوليوت فيها، كل انالايت فيها له خصائص، وده ليه خصائص وده ليه خصائص وده ليه خصائص. الخصائص دي على حسب بقى هي قريبه للستيشنري فيز اكتر ولا الموبايل فيز اكتر، بيتم الفصل. يعني لما يكون قريب من الستيشنري فيز بيفضل معاه وقت اطول. يعني الموبايل فيز لما بينزل ما بيعرفش يسحبه، ما بيعرفش ينزله معاه الا بعد وقت طويل، بخلاف مثلا لما يكون في انالايت خصائصه قريبه من الموبايل فيز، او الموبايل فيز يجي بياخده وهو نازل. الكلمه الجايه دي مهمه جدا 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 جدا. differential migration. differential migration. differential migration. differential migration. ايه differential migration؟ هجرة تفاضلية. هو ده اللي بيتم في الفصل. differential migration ده بيتفصل في اول وقت، وده بيتفصل بعديه بشوية، وده بيتفصل بعديه بشوية، ده بيتفصل في الاخر خالص، ده بيتفصل. طالما في chromatographic separation في حاجة اسمها differential migration. differential migration between السوليوتس دي، فبتتفصل على مدار الستيشنري فيز. تمام يا صاحبي؟ ده كده فهم عملية الفصل. الوقت بقى اللي بيتفصل فيه ده اسمه ايه؟ اسمه retention time. يعني ده اتفصل في تايم، التايم ده بنسميه retention time، اللي هو الوقت اللي السوليوت ظل موجود في الستيشنري فيز لحد ما الموبايل فيز قدر يسحبه. انت طالما فهمت الجزئيه دي
فما بعده اسهل. تقسيم علم الكروماتوجرافي. اقسام الكروماتوجرافيك سيبريشن في طريقه تقسيمات كتيره خالص، سين بليت او سين لاير ولا كولم. اللي يهمنا اللي عليه العمل في الساينتفك نوتيشن ان هو الكروماتوجرافي ده بيتقسم طبقا للموبايل فيز. على حسب الموبايل فيز نوع ايه بيبقى الكروماتوجرافيك بيسموه الحاجه الفلانيه دي. يعني الموبايل فيز اللي هو جزء متحرك لو ليكويد بيسموه كروماتوجرافيك ليكويد كروماتوجرافي، لو غاز بيسموه غاز كروماتوجرافي، لو سوبر كريتيكال فلويد بيسموه سوبر كريتيكال فلويد كروماتوجرافي. يعني مثلا اللي عمله ميخائيل تيفيست هو الجزء الثابت اللي استخدم كالسيوم كربونات طباشير. طب الجزء المتحرك اللي هو موبايل فيز استخدم ايثانول. فهو الايثانول ده ليكويد، فهو اللي عمله ميخائيل تيفيست اللي هو اول حد قدم هذا العلم لهذا العالم اللي احنا عايشين فيه اسمه ليكويد كروماتوجرافي. مع ان سبحان الله اول جهاز بقى اتعمل انه يقيس كان جهاز كروماتوجرافي، ما كانش ليكويد كروماتوجرافي لاسباب كتيره، من ضمنها ان هو الليكويد كروماتوجرافي ده بيحتاج شويه فيتنجز قويه، بيحتاج بامب قويه. لوز حاجه مهمه. يبص على حاجه بسرعه كده، في حاجه اسمها ديستريبيوشن كونستانت. في عندي اتنين ديستريبيوشن كونستانت، في حاجه اسمها الكي وحاجه اسمها الكي برايم. ايه الكي وايه الكي برايم؟ بقول لك ان الانلايت لما بيبقى ماشي بيبقى في جزء منه موجود في الستيشنري فيز وجزء موجود منه في الموبايل فيز. تركيز الانلايت في الستيشنري فيز على الموبايل فيز ده بيسموه الكي. الفيلوسيتي سرعه الموبايل فيز او الفلو ريت. الكاباسيتي فاكتور او الريتنشن فاكتور اللي هو الكي برايم كي داش. فالكي برايم هو الكي العادي بس مضروب في الفوليوم بتاع الستيشنري فيز على الموبايل فيز. فاكسان هنستفيد بيه في حاجه، هنستفيد بحاجه ان احنا نعرف نجيب بيه السلكتيفيتي اللي هي الالفا. طب السلكتيفيتي دي هتفيد في ايه؟ هتفيد بحاجه كده اسمها ريزوليوشن، بارامتر موجود في الريزوليوشن ده. عشان تعرف الريزوليوشن كويس ولا مش كويس في الفصل بتحتاج تعرف الكي برايم وبتحتاج تعرف السلكتيفيتي اللي انت برضو جاي لك من كي برايم، وبتحتاج تعرف الافشنسي. فاكسان عاوزين نعرف بقى حاجه ذات قيمه. ايه بقى الحاجة ذات القيمة دي؟ هذا ما سوف نعرفه بعد قليل ان شاء الله. هو مش هنعرفها بعد قليل، هو ان شاء الله هنعرفها في الفيديو الجاي ان شاء الله رب العالمين. في الفيديو الجاي هنعرف ازاي نقرا الكروماتوجرام، هنعرف ايه هو اصلا الكروماتوجرام، هنعرف بقى الاجهزة نفسها وتكون من ايه، وايه هو الديتكتور، وايه هو الكولوم، ونشوفهم نفسهم على الطبيعة، ونشوف شكلهم بيبقى عامل ازاي، ونشوف الاجهزة دي، ونشوف ازاي نقدر نتعامل مع الاجهزة دي. فانتظرونا ان شاء الله في فيديو قادم ان شاء الله، هيبقى بعد رمضان في الغالب. لو واحد صاحبك هيستفيد بالفيديو ده عرفه عليه، منشن له، شيره له، اعمل اي حاجه، المهم عرفه عليه. اعمل لايك، اعمل سبسكرايب. ليه تعمل سبسكرايب؟ عشان ان شاء الله رب العالمين في بعد رمضان هنعمل فيديوهات كويسه، هنكمل الكروماتوجرافي وهنعمل اجهزه الاتوميك، هنعمل ان شاء الله رب العالمين هنعمل اجهزه اليو في، هنعمل شويه اجهزه حلوه. زائد لسه في غير الكيمياء، في جد، في فيديوهات جد، في فيديوهات هلس، فانتظرونا. ايوه كمان في حاجه، بعد ما تعمل سبسكرايب فعل الجرس. ليه تفعل الجرس؟ لان اليوتيوب بيديك ميزه حلوه لما تفعل الجرس. طالما انت مفعل الجرس انا اي فيديو ارفعه على القناه اليوتيوب بيجيب لك اشعار ويقول لك ان القناه الفلانيه اللي انت عامل لها اشتراك اللي هي قناتي رفعت فيديو على اليوتيوب فتتفرج عليه. فدي ميزه كويسه، فانا كل ما ارفع فيديو وانت مفعل الجرس اليوتيوب هيقول لك ان القناه دي رفعت فيديو. فاعمل سبسكرايب وفعل الجرس. يلا سلام عليكم.